السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد، فيديو ديال ليكونومي مونيتير دو سيمستر 3 اللي غادي يكون إن شاء الله. الفيديو هو الإبيزود الثاني ديال الكوريكسيون ديال ليكزامان ديال سيسيون أوردينير ديال البروف مسيو هاشمي علاوي حسن، خاص بكلية الاقتصادي بنظام بمدينة أكادير. ديجا درت لكم الإبيزود الأول اللي درت فيه الكوريكسيون ديال 15 كيستيون فيهم جوج ديال لي زيكزارسيس. دابا ان شاء الله نكملوا لي كيستيون اللي بقاو لينا جوج ديال لي زيكزارسيس، اكزيرسيس 3 و 4 ودي كيستيون تيوريك اللي كاينين في الاخر ديال ليكزامان. نبداو بالاكزيرسيس نيميرو 3 اللي فيه الكيستيون 16 والكيستيون 17. Un bon de caisse de 6 mois est constitué le 1/7/2019. donc عندنا واحد le bon de caisse ديال 6 شهور، مدة ديال 6 شهور. donc la constitution ديالو كان في le 1/7/2019 par un virement de 100,000 dirhams 100,000 درهم. donc هاد le bon de caisse واش كيتعتبر un titre de créance négociable, un dépôt à terme, un actif monétaire avancé. donc الجواب الصحيح هو B. Le bon de caisse est un dépôt à terme. On a derrière l'Oustad le cours dialogue. Je vous d'abord la question 17. La valeur finale de ce bon de caisse. Donc, la valeur finale du bon de caisse. Qu'est-ce que la valeur du bon de caisse? كنضربوها في واحد زائد الانتيغي ديال ديبو اتيرم، لانه هو تعتبر ديبو اتيرم، يعني قلنا انه تعتبر. دونك كناخذوا الانتيغي ديال ديبو اتيرم نفس الانتيغي اللي خدمنا فيه في ليكزيرسيس الثاني اللي هو 2.87%، 2.87% فوا نومبر دو جور لا 365. دونك لا فالور فينال ديال البون دو كيس، المهم المونطون ديال البون دو كيس هو 100,000 درهم في واحد زائد الانتيغي هو 2.87، نفس الانتيغي ديال ديبو اتيرم حيت هو كيتعتبر ديبو اتيرم فوا نومبر دو جور على 365. نومبر دو جور نفس الطريقه اللي خدمنا في ديبو اتيرم، يعني من لو 1/7 حتى لاخر العام، حيت هو هاد البون دو كيس لا كونستيتيسيون ديالو كان في لو 1/7، يعني كنحسبوا المده ديال 6 موا حتى لو 31/12، يعني المده ديالو باش نشدو لانتيغي عليه، يعني راه هي 184 جور. راه ديجا خصو عتبنا، يعني 30 يوم شهر 7، 33 يوم شهر 8، 30 يوم شهر 9، 31 يوم شهر 10، 30 يوم شهر 11، 31 يوم في شهر 12، يعني 184. دونك 184. دونك لا فالور فينال ديال بون دو كيس خرج لينا 30، خرج لينا عفوا 101,446.77، 101,446.77. دونك هنا راه مكايناش باغمي لي ريبونس، هي مانيش نلقاو يعني اوكين ريبونس، حيت الفالور فينال ديال البون دو كيس اللي هي 101,446.79 مكايناش لي ريبونس. دونك هكا كنخدمو بهذه الطريقه باش كتحسب. اكزيرسيس 4 غنخدمو دابا على سيرتيفيكا دو ديبو. Certificat de dépôt est émis le 1er janvier 2019. ديما خصكم تردوا البال لا دات ديال لا كونستيتيسيون لا دات ديال ليميسيون à terme de 1 an et au taux d'intérêt de 4%. سؤال 18. Sachant que le taux de rendement exigé 7%, le taux de rendement exigé هو 7%، يعني داك R ديال هو 7%، دونك R كيساوي لو طو 7%. ها هو taux de rendement exigé هو R. Sa valeur de marché au 31 octobre 2019 c'est les. Donc شحال كتساوي لا فالور
de marché ديال certificat du dépôt هي la valeur finale ديال certificat du dépôt على واحد زائد هاد R هو لو طو دو روندمون ماشي هاد لو طو دانتيغي R هو لو طو دو روندمون داكشي علاش كنميزو R حيت I كنديرو طو دانتيغي ولكن روندمون طو دو روندمون كنديرو R فوا لا durée bien sûr la durée هو nombre de jours على 365 nombre de jours على 365 يعني اول حاجه خصني نحسب لا فالور فينال ديال السيرتيفيكا دي ديبو لا فالور فينال ديال السيرتيفيكا دي ديبو شنو كتساوي لا فالور نومينال ديال السيرتيفيكا دي ديبو حيت السيرتيفيكا دي ديبو هو تيتر دونك ضروري كيكون عنده فالور نومينال السيرتيفيكا دي ديبو الفالور نومينال فواحد زائد لو طو دانتيغي سيرتيفيكا دي ديبو لو طو دانتيغي راه هو 4% ميزو مزيان اونتر لو طو دو روندمون لو طو دانتيغي هكا كنحسبوها يعني ناخدو certificat du dépôt donc un certificat émis donc الفالور نومينال هو 100,000 درهم حيت جو بونس هنا ما كتب لكمش لو مونطون un certificat du dépôt émis le 1er janvier 2019 à terme de 1 an au taux d'intérêt de 4%, sachant que le taux de rendement exigé est 7%, sa valeur de marché au 30 mois, il y certificat de dépôt 100,000 درهم. على حسب هاد الفالور دو مارشي اللي عندنا هنا غتكون الفالور نومينال 100,000 درهم غير نسى ما عطاهاش البروف هنا فالور نومينال سيرتيفيكا ديبو كتساوي 100,000 درهم غير نسى الاستاذ ما كتبهاش غتكون 100,000 درهم غير نسى دابا هنا ما كتبهاش ليهم داكوغ المهم فالور نومينال سيرتيفيكا دي ديبو 100,000 درهم غير على حساب هاد الشيء اللي خرج لينا هنا اللي خرج لنا في النتيجه غنستنتج انها تكون 100,000 درهم واحد زائد لو طو دو مارشي لو طو دانتيغي اللي هو 4% يعني غيخرج لينا 104,000 داكوغ دابا نحسبوا هاد لا فالور دو مارشي ديال سيرتيفيكا دو ديبو ناخدو هاد نقسموها على واحد زائد لو طو دو روندمون اكزيجي اللي هو 7% فوا لو نومبر دو جور على 365 لو نومبر دو جور كيفاش حنا عندنا شوفوا ساشون كو لو طو دو روندمون اكزيجي 7% سا فالور دو مارشي او 31 اكتوبر au 31 octobre يعني غناخدو من لو 31 10 حتى لو 31 12 لو 31 10 حتى لو 31 12 يعني هنايا عندنا ان جور 17/10 المهم غيكون ماشيش ان جور المهم يعني شهر 10 ما دخلش يعني عندنا غير شهر 11 وشهر 12 شهر 11 فيه 30 يوم وشهر 12 فيه 31 يوم يعني 61 يوم المهم هادي ما دخلش يعني شهرين يعني sa valeur de marché au 31 octobre يعني 61 يوم يعني من 31 octobre حتى ل 31 يعني 31 يوم في شهر 11 و 31 يوم في شهر 12 تخرج لينا 61 دونك نضرب 61 ونحسبوها تخرج لينا 102,797.41 شو هي 102,797.41 داكوغ نمشيو دابا لكيستيون سويفونت donc question 19 suite à une mise en pension d'une semaine faite le 31 octobre 2019 au taux de repos de 2,31%, le prix de rachat de certificat de dépôt. Donc, le prix de rachat, oui, le prix de rachat du certificat de dépôt, le prix de rachat. Et la valeur de marché du certificat du dépôt fois 1 زائد
le taux de repos fois durée de pension fois la durée de pension fois durée de pension. يعني ناخذ nombre de jours ديال pension bien sûr على 365. donc le prix de rachat ديال certificat du dépôt. donc valeur de marché ديال certificat du dépôt راه حسبناها خرجت لنا فيها ديك اللي حسبنا في السؤال 18 102,797.41 هذيك اللي حسبنا هنا فاصلة 41 فوا واحد زائد لوطو دو غوبو هو 2.31% فوا نومبر دو جور ديال البونسيون ها هو قال لك ان سيمين سولمون يعني 7 جور 7 جور. هايا نومبر دو جور هنا كنديرو شحال ديال لا ديوري في البونسيون 7 وكنقسمو على 365 بيان سي ديما كنقسمو المهم هنا الضرب يعني هنا غيخرج لينا 102,842.95 هي لا فالور. هادي هي البري داغاشا ديالها 100 مليون فاصلة دونك هي 1,102,842.95 هي 102,842.95 هو الجواب هو دي هو لقينا هو دي. نمشيو دابا لكيستيون 20. à cet effet ce certificat de dépôt راه باين الجواب اصلا السيرتيفيكات دي ديبو معروفه c'est un titre de créance négociable معروفه un titre de créance négociable c'est un TCN titre de créance négociable d'accord. المهم الجواب هو A. هنا بقاو لينا كيستيون الاخرين. la monnaie en sens strict est mesurée par l'agrégat M1 هذا السؤال باين. les titres OPCVM monétaires هادو باينين émis par les OPCVM qui acquièrent exclusivement les titres de créance négociable. الجواب هو دي. بالنسبه للسؤال 23 على حسب الكور ديال البروف سؤال 23 حيت الا شفتوا الكور ديال البروف غتلقاو دار لكم ان M3 كتساوي M1 زائد لا كازي موني بحال هكا داير هو M1 زائد لا كازي موني. دونك لا كازي موني هي M3 ناقص M1 هذا يمشي ل A. هادشي اللي دايرو هو في الكور ديالو الاستاذ نفس الكور ديالو يعني الجواب الصحيح هو دي. La quasi-monnaie, la différence entre l'agrégat M3 et l'agrégat M1. على حسب داكشي اللي داير هو في الكور. Donc la monnaie au sens large, معروفة la monnaie au sens large راه هي l'agrégat M3. Strict au sens strict M1, au sens intermédiaire M2, au sens large M3. سؤال رقم 25. Au Maroc, les pics de fluctuation saisonnière de la circulation fiduciaire donc بالنسبة للكيستيون 25 au Maroc يعني pour le cas du Maroc les pics de fluctuation saisonnière de la circulation fiduciaire surviennent امتى كتكون بزاف هاد الفلكتياسيون فيديسيير بالنسبة لا موني فيديسيير. الجواب الصحيح هو A durant les périodes estivales حيت لي في الصيف يعني في الاوقات ديال الصيف المغرب بزاف هذاك الشيء ديال لا موني فيديسيير كتكون فليكتياسيون ديالها داكوغ. المهم دابا سالينا هاد الكوريكسيون ديال هاد ليكزامان جيسبر انكم استفدتوا منه وفهمتوه. ليسونسيال هو البراتيك تعرفوا كيفاش تخدموا. اما بالنسبه للكيسيون تيوريك راه كيتبدلوا يعني الاستاذ يقدر يحط لكم شي حاجه جديده. دونك او ريفوار.